الشيطان الرجيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم. ما شاء الله ما شاء الله. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. ما شاء الله ما شاء الله.
شاء الله ما شاء الله. والذين صوت جميل ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها وهو على كل شيء وكيل له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. حياك الله. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون ولقد أوحي إليك وإلى الذين
الشاكرين. ما شاء الله. تكبير تكبير. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه. ما شاء الله. سبحان الله. أحسنت يا شيخ. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى. حياك الله. ما شاء الله. سبحانه سبحانه وتعالى عما يشركون. ما شاء الله. حياك الله. صوتك جميل ما شاء الله. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. حياك الله. ثم نفخ فيه أخرى فإذا
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. سبحان الله. فزد الله يبارك في صوته. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما شاء الله. ما ودعك ربك وما قلى ما شاء الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله ما شاء الله الله أكبر نعرة التكبير نعرة التكبير بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ودعك ربك ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد في العلم. وما والضحى